السلام عليكم. السلام. البارتي الثالثة اسي سور روت. دونك باش نوريهم فازة جايبينها من الخليج شوية. يعرفوها هذوما جماعة الخليج. اللي هي شنو؟ نحب الكهرباء كي نطلع نلقاها باردة فيها المكيف. اما هنا ثم حاجة اليوم ما فيهاش. واللي هو معناها ما يهوش باش يمشي مع الجو بالحق. راح نعملوا ديماراج ديستانس ونخدموا كليماتيزاسيون باش نخلطوا لها باردة. اما كتبت الدنيا سخونة برشا لي فيتر ماهوش امبولسيون الكل. هنا الكهرباء نورمالمون باش تخرجك السخانه هذيك الكل تمبيراتور سخونه صحيح يلزم الشباب يهبطوا باش تخرجك السخانه السخانه الواحد باش الكليماتيزور يلقى سينون اذا كان نحب نربح بالحق ونلقى اللي الكهرباء خدمت والسخانه مازالت كوميم تريسيكلي فيها خلي هنا كاني في بلاصه الدراج باش نخليها 4 ساعات باش تبدا. اون بلوس تكونسوم تولي تكونسوم سور بلاس بيان سور. دونك جينا نربحوا ما يا ما ورينا كيفاش تخدم كوميم باي. فوالا دونك هذا المفتاح ونقعدوا نازلين على الهولد. فوالا الكهرباء بدنا خدمت نجرب تو بالنسبه للليسونس. هنا خد نسمعوا في الحس في الليسونس كان نخدم نورمالمون خدمت لا خدمت لا حلو سكر خدمت سيد خدمت صباح هسه. هاي شو نعمل اسي سور روت جربوا هاي نسمعوا حسب بالكدا هذا تويت. السلام عليكم. مرحبا بكم. ابور دو يونداي توكسون. اما هذايا توا اون فيت باش نعملوا دو بارتي من ليسي اكزاكتومون اللي هو بارتي ديزل وبارتي اسانس. دونك هنا بالنسبه للديزل هاكا باش نهزوه شويه اور بيست. ريالمون ماهوش نتاع الشيء هذايا بالحق سورتو بالمود بروماتيك سورتو اون 19 معناها اللي معناها تخلوذ ما يصيرش. اللوتور نتاع البنو نو بيرمي باش ندخلوا هكا نعملوا معناها فرانشيسمون صغير مش كبير ياسر. دونك هو بيان سور اون اي اون مود اول ويل درايف. الموتوريزاسيون هنا 2 لتر سي ار دي اي كوم une rail direct injection. Donc c'est l'injection directe 185 voilà 184 185 chevaux دين و 400 نيوتن متر دو كوبل برشا هكا تبارك الله. نزلنا احنا قبيله ويظل لي عطاها والله تبارك الله. انا شيخت على الاخر. دونك ينجم يلاسور دي بيرفورمانس اللي هما محترمين على الاخر. دونك هنا لاحظنا حاجه انه بالنسبه لك ايوا بعد عطينا شويه طلع نشوفوا معناها بالحق يلاسور معناها الجو على الاخر. لا بالحق. وعندك حاجه اخرى شفت انت عملت اكسلراسيون كل موجودين تلقى موجود هذاك واحد موجود البويسونس موجود معناها تلقى روحك فوالا ما تخافش. وحاجه اخرى تري امبورطونت هي اللي احنا في كونفور كمان قد محترم صحيح. عندنا التالي اللي بغا انديبوندون فيهم لي بيالات اللي هما هنا اوني سور ان سيستيم تاع 3.5 دو سسبونسيون. دونك اللي هنا الى سور ان تري بون مانتيان في الثنيه. وتوا احنا اور بيست معناها بالعكس هنا يظهر عليه اكثر. انت عاد اور بيست تفضل احكي لنا على اور بيست. معناها بالحق الكونفور موجود. الفرانشيسمون معناها ما عندها حتى مشكل في باش تتعدى معناها هكا دون ولا شويه رمل يبدا مو ولا حاجه تتعدى بيسكو سي 4 رو. دونك 4 رو بيرمانون كي يخليها ديما مرتاحه في لي باساج الكل معناها كو سوا رمل تبع. نشوفوا لهنا مثلا في لي سكوس شفت معناها ما تسمعش البوق نتاع الامورتيسور ولا حاجه معناها لو ماكسيموم دو كونفور تحس روحك كانك جوست قاعد تمشي وتجي وكاو معناها ما تحسش بك الركزه في ظهرك ولا حاجه معناها فريمون لي سسبونسيون ولي بغا وكل شيء قاعدين يخدموا في خدمه كبيره ياسر معناها. بالنسبه للموتور خليهم يشوفوا شويه الموتور وشويه تكنيك تاع لوطاني تاع الكهرباء ونرجعوا لهم تو سويت. تو سويت.
دونك الموتور هنا كما قلت كان 2 لتر 4 سلندر 184 chevaux 400 نيوتن متر كوب. البواط هنا اوني سور اون بواط 8 رابور دوبل لومبرياج ديسيتي دبل كلاش ترانسميشن. هنا هما بداو من الاول كانوا ببواطات هنا نشوفوا كاميرا ريكول بالمناسبه. لو نشوفوا هنا كيفاش زاد دور تورينا معناها والكاليتي نتاعها مش خايبه. حلوه برشا مش خايبه تخينات معناها ما تخليش هيك الفلو معناها تشوف الحاجه فريمون كوم الفو بريسيز على الاخر. هنا باش نحكي على هما عندهم قبل بداو بدي بواط كلاسيك قدم بشويه وبوغ اسيوري لا فيابيليتي. بعد بشويه en termes de boîte امورها معناها تقريبا بدات توضح سورتو موتور بواط كله جاء ماهوش خايب. عطاه بعد شنو اللي شوفوا زميلتها الحمراء شنو بالي سي في ليسونس. دونك نرجع هنا بالنسبه للموتوريزاسيون. الموتور ان فيت هما ولات عندهم une certaine maîtrise نتاع الموتور 2 لتر هذا سي ار دي اي خاطر كمان عنده تقريبا 6 سنين 7 سنين يعني من اللي بدا وقاعد يتحسن بشويه عندهم. دونك il est maîtrisé. دونك توا مشاو فيغ لو بروبولسور هنا اللي هو البواط طلعوا اون تيرم دو كاليتي نتاع بواطه مشاو للبواطه 8 هنا سور اون بواط 8 رابور هنا دونك دوبل امبرياج. دونك هنا quand même ils vont pas s'aventurer. Donc ils ont assuré le moteur. توا البواط تقريبا امورها واضحه. اون بلوس فاهم الواحد زاد اون تيرم دو بيرفورمانس اول ويل معناها في الاور بيست شي ينجموا يعملوا. هذاك علاش توا يبوف سافونتوري معناها خاطر سي امبورطون باش افوار معناها لو كوبل هذاك وكل شيء لازم اون هارموني اون سينكرونيزاسيون ما بين البواط والموتور وكل شيء معناها باش تعطيك البيسونس هذيك. وكما قلت انت بور سافونتوري وكل شيء دونك لازم البواط تكون مع الموتور ماشي مريقله على الاخر. كيفاش voilà donc je pense que donc c'est réussi vraiment c'est réussi. وان سونوريزاسيون باهيه الحق معناها ما تحسش رغم اللي اوني سور ديزل ما تحسش فيبراسيون ما تحسش معناها بالحق خدمه نظيفه معناها نظيفه برشا. طلعوا معناها توا ديورون عندهم 15 سنه اكسبيريونس تويكا ما بينات توكسون بروميير جينيراسيون لي اكس 35 دوزيام جينيراسيون توكسون سور سيغتان مارشي وتوا في التروزيام جينيراسيون عندها تقريبا 3 سنين بالموديل. دونك جلوبالمون امورها واضحه. وحنا هنا يسيي تو نحكيو على الحكايه هذيا باش نجمو نقارنو شويه بيناتها هي والكيا سبورتيج. A tout de suite. Je vais laisser ta partie essence, ta Hyundai Tucson. A tout de suite. السلام عليكم. سويت داو بدلنا كنا في الديزل الفيرسيون ديزل بالتوكسون. داو مشينا الفيرسيون اسانس. ايوا شمس عندك لي كوموند في السيكوريتي ولا في الموتور؟ في الزوز. دونك بالنسبه في السيكوريتي اون فيت حكينا حتى في الانتيريور قلنا انه لا فيرسيون اسانس فيها 4 ايرباك فرونتو اي لاتيرو. فرونتو اي لاتيرو سينون ينقصها الغدار افون فيها لاريير كاميرا دو ريكول كيما الاخرى مي جوست في السيكوريتي الاخرى ما فيهاش لون فيت الغدار على لافون وهذه فيها الغدار على لافون. جاو كوا معناها كومبينيزون ياسر حلوه. اما في السيكوريتي نحكيو على لي زيرباج هنا 4 ايرباج في الفيرسيون ديزل ثم اونيكمون 2 زيرباج. دونك كنرجعوا لكربتنا هذيا اش عندنا تو خارجين احنا ماشي تاع رمل. دونك انا بريفيري نعمل شويه اور بيست صغير خاطر هي لي اون تراكسيون اللي كابابل تعمل شويه دوبلاج ماهي عاليه. اي اكزاكتومون معناها 17 سنتي ولا 18 سنتي علو على القاع معناها سافا باهي باش تمشي في لي شومان شويه. اكزاكتومون تخرج شويه باك الحكايه تاع الهادي. اما سينون اون تيرم دو كونفور شو دورك
تري كونفورتابل. انا اول ريمارك كنت عملتها في الكنبه هذيا اللي هي كونفورتابل مالغري اللي هي ايكيبي دو جون دو 19 بوس. لي بنو تاي باس الاوتور تاعهم 45 ملم. اليوم جينيرالمون اصلا يردوا الكهرباء مش ماهيش كونفورتابل. كونفورتابل اكزاكتومون. برغم ذلك البيرسيست انها كونفورتابل. هكا ولا صحيح. معناها الانسيست انها تكون كان جات حتى مونتور اقل راه نتصوروا كونفور كبير برشا معناها. مي فريمون الكونفور il est vraiment très suffisant. باهي على الاخر ما تشكينا الجمله في الاسم تاعنا، ما تشكيناش الجمله بالكونفور. بورتون عملنا الاكثريه كلها اور بيست معناها فهمت. سينون تو بالنسبه للموتور خلينا نشوفوا الموتور بعد نحكيو عليه en termes de performance. دونك شنو هذا تو؟ انا باش نحكي على البيرفورمانس وانت باش نحكي على التكنيك وانت حكينا على البيرفورمانس. اون فيت هنا اوني سور انا 1.6 اللي هو بيدو موجود في الكيا سبورتيج. دونك اون في ليسي هو بيدو مع الكيا سبورتيج اللي هي السور جومال نتاعها. دونك هنا 1.6 اللي هو جي دي اي اللي هو غازولين دايركت انجكشن، سي دانجكسيون ديريكت باش بور افوار دي ليكونومي اسونس. il est sans turbo, atmosphérique. Donc 1.6, atmosphérique, on est sur 130 chevaux. قداش كوبل؟ 165 نيوتن متر دو فوالا. كوبل زاد كمان تحسوا اللي هو مش برشا. ماهوش برشا. في النورم نتاع الالكتريسيسم كمان بالنسبه للكهرباء كلها في حد ذاتها معناها كمان معناها البوا نتاعها دار. اما شنو حكينا توا انت موديكو تو حكينا على الموديكو. فوالا هنا لاحظوا ديجا لي البواط مالغري اللي هي ماهيش دوبل امبراياج سي اون بواط سي رابور. في الموديكو بالطبيعه ديما باش تلوج الكهرباء على الايكونومي دونك ديما في تبدل لي رابور تحاول لو ماكسيموم باش تكون الريجيم طايح وقت اللي هي تبدل الرابور. en même temps ما تحاولش te pénalise في البيرفورمانس دايوغ دوما ننزلوا هي ديريكت معناها الريتروغراد pour avoir plus de puissance à l'accélération. وتو كي نعدي مود بدلنا لي مود المود درايف هو هوني. هنا حطينا المود سبور. اول حاجه باش طيح ديريكت في لي رابور. تولي تعدي معناها فوالا. البيسونس ديما نلقاوها في لي موتور اتموسفيريك الفوق. فوالا. ما مش كيما ان موتور توربو معناها ديريكتومون في 1500 1800 تور بار مينوت. فما توربو يتحل دونك ديريكت يعطينا لا بيرفورمانس. لهنا نلي يفو مونتي دون لي ريجيم كيما جربها 50 دونك مشينا 50. كيما جربها امان وزكريا دايوغ في وقعوا حكيوا لكم عليها في السور جوميل نتاعها في الكيا سبورتيج. في الكيا سبورتيج خاطر ليكيبي كيما قلنا نفس الشيء. سي دي سور جوميل في الزوز الديزل وفي كل شيء تكنيكمون يسون. اما هنا يوندي حسيتها اللي هي حابه تطلع شويه اون جام هكا. صحيح بارابور كيا صحيح. دايوغ حتى لقينا حتى الكوير اللي يوصل حتى البلونج دو بور اللي حاجه ما نلقاوهاش في الكيا سبورتيج. معناها ان فيت هنا هما لي سو بوزيسيون خير من كيا رغم اللي برشا عباد قالوا لي ديزاين في كيا خير. صحيح. معناها سيغتان مومون طلعت كيا في وين لكن هنا هما بالادوبسيون تاع لي نوفيل تكنولوجي وكل حسنوا ان تيرم سورتو في الروستيلاج زاد في الروستيلاج معناها بدلوا لي فار الليد فول ليد تو سا معناها عطى نوتر اسبي للكهرباء منظر اخر اكزاكتومون للكهرباء. باهي ان تيرم دو كونسوماسيون كانت تقول لنا قداش الكونسوماسيون؟ اي بون لهنا احنا مانيش في خاطر قعدنا نلعبوا شويه الكل دونك ماناش اوني aux alentours de 8,5 9 litres on va dire في السيكل urbain في الكهرباء هذايا peut-être on va descendre في 6,5 sur autoroute. بالضبط. دونك سينون ابار هذاك الكل احنا شفنا هنا اللي حتى ان تيرم دو ديزاين كل بحق ما قلنا الداخل باهيه ولانسونوريزاسيون
اي على ضحكونا على الاخر. حاجه اخرى عجبتني بارابور الكرهبه الازياتيك اللي حسنوا برشا في الديريكسيون. قبل كانت الديريكسيون ياسر فلو، توا نحسوا اللي الكرهبه وين تحط تحس وين دور فولون تمشي معاك. بون سي با لا بيرفكسيون مي اون y arrive petit à petit. فيها مي سي ان غران با اون افون بارابور لي موديل بريسيدون كو سوا في يوندي ولا في كيا. والسؤال الاخير اللي باش نواجهوه اللي يتفرجوا فينا توا هي باسكو قلنا السور جوميل نتاع الكيا سبورتيج. كيا سبورتيج في تونس سو بوزيسيون تقريبا 120 تقريبا ولا 120 وهذه سو بوزيسيون في 130. خليهم هما يجاوبونا على علاش زعما رغم اللي هذه لي ميو ايكيبي اون تيرم ديكرون تو سا لي جونت اكبر. هنا الكونفيغ نتاعها هنا خير شوي. خير بالكدا. خليهم هم يحكيوا لنا عاد اكثر شويه. دونك نقول لهم الى اللقاء في دوت ايسي. دونك شافوا الفيرسيون ديزل فيرسيون ايسونس هكاك نكونوا كملنا اليوم ليسي نتاعنا. ا بيانتو ان شاء الله. ما تنساوش البوش بلو vous abonner et vous déclenchez la sonnette هكاك اي فيديو تهبط بالوقت تجيكم انتوما اول وحات تتفرجوا فيها. اوكي ما نقولهم باي باي ا بيانتو ان شاء الله. باي باي.